السلام عليكم، شوبير DZ كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي راهم يبارطاجوا، الناس اللي راهم يعطونا الاراء تاعهم، نقول لهم حمال ديكم وكملوا معنا كيما هكا، وحنا رانا معكم ونعطيكم غير جديد، نعطيكم جديد، نعطيكم ملاحظات على هاد الناس اللي راهم مازالوا ما راناش عارفين شنو باغيين، والله ما رانا عارفين شنو باغيين. بيولوا الشيوخه تاع الزاوية، ما عاد كاش باغي يولوا. صايك الحاج محمد روراوة، الرجل الحديدي، الرجل العالمي، صايك وخر بيريح، صايك لكم بيريح. سبحان الله، جايبين ناس نتوما جايبين ماتام، جايبين بالشيخ مازال يتكلم من اي صايك بوحنيكه داير titre. عيب عليك يا بوحنيكه، عيب عليك ال titre اللي دايرو. نعطيك ملاحظة، روح تعلم اللغة العربية، المعنى تاع زاتشي والمغتربين. قول رئيس زاتشي مع واللاعبين المحترفين، ماشي المغترب. المغترب وهو غريب على عائلته، المغترب هو غريب على العائلة تاعه وعلى أبنائه وعلى زوجاته، ماشي زاتشي والمغتربين والمغترب. واللعاب المحترف في طول الناس تعرف راك باي تهدر على لعاب محترف، ماشي زاتشي والمغترب. مغترب شكون؟ فرنسا عندنا 5 ملايين مغترب، شكون مغترب؟ شكون؟ لازم تعطوا القيمة تاع اللغة. انتم لا لغة، لا عربية، لا français، لا l'anglais، لا كل واحد إذا فهموا رواحكم. ما والله ما نعرف. قولوا شاكم باغيين، يجيبوا لكم الحلوى، يجيبوا لكم الشوينغوم، شاكم باغيين؟ دروك الحاجة اللي كنتو باغيينها صايك وخرت. بغيتو الحاج محمد روراوة يوخر، بغيت بالشيخ، بغيت قريشي يوخر، قريشي يوخر، بغيت الحاج محمد روراوة وخر، بغيت ال staff technique اللي معاه منا طب وخر. صايك زاتشي شا قالكم؟ زاتشي مين هدر شا قالكم؟ تكلم على العمل، قالكم بين نخدم. صايك السكتو خلي بين يخدم، عاونوه، عطوا الاراء تاعكم. نتوما ماشي تعرفوا، نتوما ماشي لاعبين بالون، نتوما مش كنتو تريبلي l'Afrique. ماتام جايب، لا ماتام حقا جايب، انت ماتام جايب 6 تاع les coupes d'Afrique الجزائر، الهضرة اللي تهدر فيها جايب 6 تاع les coupes d'Afrique الجزائر، contact مع الريال، contact مع جوفنتيس، ليفربول، الهاو معاك، الهاو معاك ما داوش ال championnat، تسمى الهاو معاك ما داوش ال championnat. ماتام كيما هاك. بوحنيكا اكبر جريدة في العالم، mais كان BBC، BBC شكون اللي يهدر عليها؟ BBC. ايا contact معاكم ما بغيتش، قلت لهم تنخمم. ايا كل واحد يقرا في لوحته ودعميها، خلونا ها صايكا، ها خلونا صايك با يخدم، خلوه يخدم. صايك الناس باي تسكت، صايك سكتو. صايك زاتشي شا قالكم؟ قالكم يا ودي نديرو اكاديميات، نديرو منا، نديرو منا، نديرو منا، نديرو من، ونقلعو. قالكم خلو الخدمة تاعنا واللي يجي مورانا يزيد يكمل. قالكم الخدمة تاع الحاج محمد روراوة ما نمحوهاش، نقعدو نمشو عليها. نتوما ها المحترفين مشي بيجو بالشيخ، اللي ما يجيش معنا ما نديرو به. انت شكون؟ انت بالشيخ شكون؟ انت شكون؟ والله لا بصح انت شكون؟ انت باش تحكم على الناس ما عندك ما دير بهم، انت شكون؟ انت اصلا راك في 6 سنين جايبه مور لعابه محترفين، غير اليوم بانت لك على المحترفين، راك في saison 6 سنين من نهار اللي بنتو علينا ما شفناش الخير، من نهار اللي نتوما بنتو علينا قنوات هادو بانو خرجوا علينا الاضواء، ماش الجزائر مازال ما شافتش الخير، مازلنا ما شفناش الخير، على بالك ما شفنا والو. انت راك في 6 سنين انت طايح على اللعابه هادو، علاه غير اليوم؟ ما رانيش فاهم. راكم في سيمانتين تهدر على اللعابة المحليين تاع شيشة، تاع كيف، تاع la drogue، تاع منا تاع منا تاع منا. مسيو زاتشي هدر لكم قال لكم 90% ولا 50% لاعب محلي. راكم تروحوا تجيبوهم، بوحنيكه راه يجيبهم بالشيخ يقابلهم ويقول لهم كاين بلايصكم. هاودي ها فهم روحك، هادو تاع شيشة ولا كاين بلايصهم في l'équipe nationale. ها فهموا روحكم. شي خطره سيمانه ولا سيمانتين طايحين عليهم، سيمانه جبتم كيما التالية هذه، جبتو تاع الياسما، جبتو عبد اللاوي، وجبتو هذاك منا. الله ينجحهم، حنا نقولوا الله ينجحهم، الله ينجحهم. نتوما راكم حاسبين عندنا ال championnat تاع البرازيل ولا ال championnat تاع الاخر تاع الارجنتين. بريزيل تجيب البريزيل، لازم تروح تلعب في l'Europe باش تلعب في l'équipe nationale. بريزيل ولا انت يا كرع المقله، بريزيل ولا انت هاو مالك، البريزيل ولا انت؟ ها لازم نفهموا رواحنا، بريزيل ولا انت؟ بريزيل لازم لعابه يلعب في البريزيل، طيارة في البريزيل اللي يربط كابتو يهود l'Europe. زاتشي قال لكم الاحسن، على هنا عندكم الاحسن من راكم زاتشي قال لك الاحسن. المدرب اللي غادي يجي غادي يجيب الاحسن، غادي يشوف هنا شتا كاين ويشوف في l'Europe شتا كاين. نتوما طايحين على الحاج محمد راوراوا الرئيس العالمي، راكم تنضروا مقلوبكم. كاين اللي ما يبغيش كاين اللي ما يبغيش يسمع هاد الهضرة، بصح انا نقولها خاطر علاه انسان راجل مستوى عالي، اداري، نعياو نراخرو ما نكملوش. الحاج محمد راوراوا نعياو ما نكملو، تا نعياو نكملو، تا نعياو ما نكملوش. عطى الفرصة للعاب المحلي، نجيبوها من 2008 وروح. شحال من لاعب محلي عطاه فرصة اللي نتوما داسينها، شحال من لاعب محلي عطاه فرصة اللي نتوما داسينها، نتوما داسينها. ولا نكذبو قلنا تكذبو. شحال من لاعب من 2009 حتى القيس اللي وخر فيه، شحال من لاعب محلي في l'équipe nationale. هيا شحال من لاعب محلي في l'équipe nationale. نبغو نفهمو برك، بالك حنا رانا ناسين. اعطونا الناس اللي commentو يعطونا حسابات، بالك رانا متلفين ولا ما نعقلوش. ماهيش هضره، هذه حقيقة. ولي تحسبوا بلي رانا جايبين من رسالنا هكا. تصريح خطير من عند لاعب تاع اخر، لاعب تاع كيسمو تاع بايرن ميونخ، ماتيم، اللي لعب من سطيف راح لبايرن ميونخ، دار commerce في بايرن ميونخ، جاب لهم الصبابيط، كان يجيب الصبابيط لبايرن ميونخ. هو قال انا كنت في ال commerce، بالك كان في ال commerce تاع صبابيط. قال لهم ماجر يستاهل باش يكون مدرب في الفريق الوطني. يا ودينا على الشيطانه، هاو نتايا جابك لاعب بينك بيجيبك في staff technique معاه، من يقول لك كي تعرف ماتام يقول لهم نعرف باباه. هذه هي. او كي تقول له باللي ماجر، انت تقول انا لعب بالون، واحد راه في 15 عام غائب عن الساحة الرياضية، غائب عن الساحة الرياضية، وتقول لهم جيبوه رايبات شهرين حبس. إيه حبس ماجر 15 عام، لا تجيبوه قريبه 15 عام صغيرة وشهرين وعامين ولا ثلاثة، لا بزاف. حليلو على بالكم اليوم ربح في الامارات، حليلو ربح في الامارات 2-0 qualification تاع ال coupe du monde. نتوما الشعيب، بالشيخ، ماجر، بوحنيكة، جماعة قاع اللي كانوا قاع طايح، سعدان اللي كانوا قاع طايحين على حليلو. نتوما ورونا، جيبوا لنا الورقة تاعكم، الورقة ولا هذه ولا اللي كاين ورقة. المهم راكم تدربوا les équipes، او تجيبوا لنا غير les équipes، اندية راكم تدربوا فيهم، وين راهم الاندية؟ الاندية صح، جيبوا لنا تاع الفئات الصغرى راكم قاضبينهم، وين راكم؟ وين راهم؟ راجل اليوم ربح، انتوما شاكم قاضبين؟ انتوما شناكم حنايا من 2013 وانتوما طايحين على المدرب اللي يجي طايحين عليه. حاليلو راه قاضب اليابان، اليوم ربح qualification تاع Coupe du monde ومعانا راح ال deuxième tour. غوركيف راه قاضب équipe. نتوما عطونا شاكم قاضبين. اودي فريق هاوي يا ودي، فريق ما كان والو. عطونا بالك حنا رانا راكم اي كاينه championnat في الليل من نرقدو حنايا نتوما تبداو. هذه حاجة واحدة اخرى، صوروا رواحكم وجيبوها لنا، قولوا لنا ها، ما تجيبولناش diplôme، ال diplôme تاع شهادة حضور كيما جابها لنا ماجر ولا درنا كيما هذه عندي ديبلوم شهادة حضور. هذيك شهادة حضور ماشي ديبلوم كمدرب، فهمني؟